عسلامة. قررت باش تكون en action، قررت باش تكون une personne active، c'est très bien، اما بشوي خطط قبل. وين ماشي؟ باش ماشي؟ وينك الورقة بتاعنا؟ جيبها. وين باش نمشي؟ Il faut planifier. Être en action محلاها. Faut pas travailler dur. Faut travailler intelligemment. وباش تكون ذكي اعطي الوقت لروحك باش تخطط. انا مرحلة، شنو هما les ressources اللي نستحق لهم؟ وين باش نمشي؟ قداش وقت زعما؟ انت تعرفوا هذا الكل؟ ارجع اقعد دقيقه، خطط ومن بعد امشي en action باش تنجم تحقق اهدافك. وتحقق اهدافك يلزمك ساعة tu dois les fixer. كيفاش on les fixe؟ تحب تعرف؟ هيا كمل ملا تبعنا. عندنا d'autres déclics على Up to Business، plateforme Up to Business، تو تلقى les déclics نتاعنا. Déclic.